السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله مش نعملوا راح نقوم ببرنامج يعني يسوي لنا كلمة مرور قوية نوعا ما، يعني على التخمين، يعني على حسب يعني طول كلمة المرور اللي احنا يعني بدنا اياها. تمام، خلينا نبلش بس يعني بسم الله. أول شيء راح نستعمل مكتبة شنو string، لأن مكتبة string فيها يعني تول فيها variable، يعني فيهم مجموعة الرموز ومجموعة الحروف من A للZ. اوكي، ومش نستخدم ان شاء الله مكتبة الراندوم عشان نطلع الحرف العشوائي من مكتبة السترينج يعني على كل مرة. اوكي، راح نشوفه ان شاء الله. تمام، هذه مكتبة السترينج وهذه مكتبة الراندوم شغالين. اول شيء يعني ايش بدنا؟ خلي احنا نستدعي الصندوق اللي راح نسوي منه كلمة المرور. لا حول ولا قوة إلا بالله. نعمله كاركتر. اوكي، كاركتر فيه من مكتبة string اعطينا اللي هي printable. اوكي، printable هذه عبارة عن صندوق داخل البايثون فيه من الحروف. خلينا نشوفه بعض. فيه من الحروف نعمل print. اوكي، للكاركتر هذا. اوكي، شوف فيه من الصفر للتسعة، ومن الآ للزد صغير لحرف، ومن الآ للزد حرف كبير، وفيه رموز. هذه بالنسبة لمكتبة string من داخل مكتبة string البرينتبل. اوكي تمام، واضح كلام؟ واضح ان شاء الله. هذه الصندوق جهزناه. تمام، ثاني شيء راح نعمل الانبوت عشان احنا نعرفوا كم عدد الاحرف اللي دخلها المستخدم، يعني المستخدم كم بده يعني طول الباسورد. اوكي، باسورد شكلي كيورد باسورد. اوكي، خلينا نعمل لاند، يعني طول الباسورد تساوي input. ايش فيك انت؟ نعمل input، عرفت؟ نطلب المستخدم يدخلنا يعني enter length password. اوكي، نطلب انه يدخلنا يعني طول كلمة المرور، عشان المستخدم راح يدخلنا كم طول كلمة المرور، 5 6 10 20، هو على حسب كلمة المرور اللي بده اياها. تمام، نرجع نعمل variable اسمه password اللي هي الرسمية تبعنا، فيها string، فهذه اللي هي راح نشتغل عليه. اوكي، راح نعبيها الباسورد هذه على رغبتك اليوم، على رغبة الزبون. تمام، على رغبة المستخدم. نستخدم while لطالما لن لطالما عدد احرف الباسورد اللي هي هذه الفاريبل هذا، لطالما عدد الاحرف هذا كم اقل من شنو؟ من شنو؟ اقل من شنو؟ اقل من الرقم اللي راح يدخله المستخدم. صح؟ ايه، يعني هو راح يرجع string. صح؟ يعني لازم نحطه انتجر. ضروري انتجر باسورد length. اوكي، خلينا ندخل داخل. شو راح يسوي داخل؟ راح نقول له باسورد. اوكي، اللي هي فاضيه، زيد لي عليها. راح يزيد لك شنو؟ زيد لي شنو؟ من مكتبة الراندوم اعطيني في عندك تول اسمها شواز، هذه تطلع لي حرف من كل نص. اوكي، انا ابي من نص شكون؟ من نص الكاركتر، النص اللي في وسط سترينج هذا printable. اوكي، هذه choice هذه طلع لي يعني حرف واحد من المكتب. اوكي، خلينا نكتبه الكاركتر. واضح الكلام؟ ليش انت رجعت من ليش
هو راح يسوي شنو؟ الوايل عبارة تكرر صح؟ راح يدخل من الأول يأخذ الحرف ويرجع يطلع من الأول. إذا اللان أصغر من الباسورد لان ادخل داخل سوي الباسورد هذه زائد الراندوم شوازي اللي هو راندوم تشويس، استغفر الله العظيم، راندوم تشويس كاركتر، يعني من مكتبة الراندوم أعطيني تشويس هذه، طلع تشويس يعني مهمتي شنو؟ طلع حرف من نص هذا اللي هو كاركتر، الفاريبل هذا اللي داخله نص، اوكي؟ ويطلع لي حرف ويرجع من الاول. راح يصير هذا 2 وبعد 3 وبعد 4، يعني الاحرف تبعه اللان، يعني عدد الاحرف اللون يصير يعني اصغر، يعني يساوي او اكبر، يعني ما يصير اكبر. اذا صار يساوي خلاص وقف. راح يصير يساوي يعني مساوي للانبوت، يوقف على طول. تمام، يعني خلاص خلصنا البرنامج صح. وفي الاخر نعمل برنت للباسورد اللي هي صنعناها، اللي هي قمنا بصناعتها، ونعمله احنا ران، ونعمله مثلا ابي باسورد 32 طلع لي ام سي، اوكي؟ بس ما فيش باسورد، خلينا نعمل احنا 10، اوكي؟ ايش تبي 10؟ بس دقيقة سويت غلط شكلي، قلت نعمله 10. شوف باسورد هاي يطلع عالي شنو؟ هذا يعني باسورد عشوائي على حسب انت يعني الارقام 6 اف 3 اي 09 مدري شنو الرقم الثانية. انتر، خلينا نعمل 1 نستهبلوا عليه، طلع لي حرف ال كبير، اوكي؟ خلينا نعمل مرة ثانية انتر. 7 قوس زد ام مطة اكس 0، وطلع لك حروف صغيرة وحروف كبيرة، وطلع لك رقم وطلع لك رمز، يعني مشكلة، عرفت؟ وهيك يكون ان شاء الله. يعني هذا برنامج بتاعنا، برنامج سهل وان شاء الله، بس خلاص تمام، يعني سهل فيه شيء بسيط ضعيف كده. والسلام عليكم ورحمة الله.